السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في قناه كلتون بريستيج. اليوم غنشارك معكم كيلو ديال الشطون، غنخرج منه جوج اكلات صحيين وصيفيين، وغنرافقهم بسلطه صوفاج وبصره وخلاص والفريت وداكشي ما جا وراها. نخليكم مع طريقه التحضير وبالصحه والراحه. غنبداو البنات على بركه الله في تحضير الشطون. بحال شكلت العلاب. عندنا هنا معلقه الحامض، انا خلاص عندي مكونجولي، شويه ديال الملحه، جوج وريقات ديال سيدنا موسى، جوج مزيودات ديال السودانيه، وضرس ديال الثومه، خلاص نص كيلو ديال الشطون، نص كاس ديال الزيت المائده. نستافدوا من الحوت نحدو رخيص. بسم الله. غادي ندير هكا 6 في الحوت. اللي بغى يديرو في كوكو ديال الضغط يديرو، ماشي مشكل. انا درتو في هذه، انا الكوكوط عندي مشغوله الصغيره ديالي. الا درتوه في كوكوط ضغط غتحسبوا له مور ما تصفر الكوكوط تنقصوا عليها 10 دقائق، 10 دقائق، ولكن الكوكوط مهلينها مزيان. كمل هاد الشطون كامل. طنجره ديال الضغط، سمحوا لي مع الدوخه. عندنا جوج وراق ديال سيدنا موسى، هانتوما 3 ورقات غسلتهم، جوج دروس ديال جوج مزاود ديال الحار، درس ديال الثومه دابا غنحيدوه. بسم الله. ملحه على حساب الذوق كافيه. هاد الحامض صافي، ونص كاس الزيت. غنديرو تقريبا 2 معالق ديال الماء، ولا انا نوريكم في الكاس، يعني غير شي شويه هنا، تقريبا جهد صبيع ديال الماء. بسم الله. هانتوما صافي، شوفوها كيفاش كيجي، باش يبان لكم. صافي غادي نسد عليه حتى يطيب ونعاودو نطلقو. والنص لاخر ديال الشطون غنوريكم غنشرملو باش نطيبو في البانيني. نبداو في التحضيرات ديال النص ديال الشطون اللي بقى عندنا الاخر، لان جبت كيلو. هاد الاكلات تيكونوا في الصيف زويونين، يعني نستافدوا منهم. ها هي شويه ديال الملح اللي غندير انا. هاد الشطون غنطيبو في البانيني، اكله صحيه وفي نفس الوقت ما غندوروش الزيت. سريعه خلاص قالت بنتي، كيطيب في البانيني زوين وما تعطيش حتى الريحه في الدار. شويه زيت البلديه، غندير شويه ديال الزيت البلديه. بسم الله. درت شويه ديال الزعتر، شويه ديال الملحه، وشويه ديال السودانيه، شويه ديال الزيت البلديه. هي وشويه ديال الحامض. هذه هي الاكله اللي ولات مفضله عند بنتي في هذا الصيف. صحيه ماما، هي اللي تبقاي ديري تجي ريحه الزعتر في الحوت. والله جربوا غادي يعجبكم، لانه ما تتبقاش فيه طيبه. تنديرو حتى بهذه الطريقه، تنديرها حتى للسردين، ماشي بالضروره غير الشطون. رمضان كامل دوزتو بهذه الطريقه. صافي غنبقى نشرملو بهكا بهذه الطريقه، ونقاد البانيني ونوريكم. كما نشارك معكم الغديوه ديالي البسيطه. هانتوما البنات، مور ما شرملتو تيجي منيضرو زويون، وريحه الزعتر طالعه منه، وتشوفوا من غيبدا يطيب يعطي ريحه زوينه. انا هاد البانيني عندي شويه قدامت، خليتها غير الحوت، ما تنسخنش فيها الخبز لانها باش ما تبقاش لي الريحه في الماكله. صافي غنستفو بهذه الطريقه، بهذه الطريقه غنستفو كامل. يجي ساهل طياب، كتستفيه
وتمشي تقدي شغلك. وما تيلصقش، يعني تخافيوش منه، ديروا ليه ضروري هاد غسيل الفران. فيها غنستفها زويته بلديه، شويه السودانيه، شويه الزعتر والملحه. اللي ما بغاش السودانيه ما يديرهاش، واخا راهي ما تجيش بينه تكونش، ولكن تتجي بنينه فيه. وستفو كي كيقولوا كيسردين وحده حدا وحده حدا وحده. صافي تبقى شويه غنرص عليهم هكا. صافي هكا صافي. نسد عليهم قانون وكنساهم. هانتوما البنات اللي سديت عليها معاكم، نطلع البيت مليون. كنطلع على الطاولين وكنهز غير بشويه. هانتوما الصاندويتش شحال تيجي زوين وتيجي ناشف. صافي غنهزو هكا بهاد الطريقه. فوالا هادشي ماشي مشكل وصحي. صحاب الريجيم اللي بغا يدير الريجيم، كانوا شي بنات قالوا لي ديري شي وصفات ديال الريجيم، منهم هذا الحوت ملون. الاخر راه طاب اللي كندير في المجرى الجميله، وصل عندي واحد ريحه البطاطا طالعه منه وما تيلصقش. هانتوما صافي غنوريكم شحال من الكرنيطه كاين الريحه درنا بها هادشي. هذا تا هو وصل عندي. هانتوما كيفاش جا ناشف، فيه غير الزويته. تا هو نحطو قدامكم. تا هو ما تيجيش، هانتوما يجي بحال ديال العلاب. هادشي كنقدموه مع القطاني، العداس، كنقدموه مع البصاره، مع اللوبيا. انا نقدمو دابا مع البصاره، دايره البصاره انا دابا غير كيلو دايرين جوج الانواع الحوت مشكلين. بغيتو ديروا كاسكروطات اللي بغى يمشي بحال هكا صحاب فمي كيبدا خلاص من تحيده لنا هذا الحجر الصحي. اللي بغى يدي وليداتو لا بيسين او البحر كنديروا بهم الكاس، كندير لوليداتي بيه الكاسكروط مع الفريت والشليضه والميطيشه، قريعه المناضه والزيتون. ها هي غديوه صحيه احسن ما نشريوها من الزنقه، كتكوني عارفه اشنو تاكلي. صافي هانتوما كيفاش تجي حتى هي غزاله. انا غادي نقدم دابا الغديوه ديالكم، الغديوه ديالي ونوريها لكم مشاركه معكم. هانتوما البنات الشكل النهائي ديال الغديوه ديالي بسيطه اللي بغيت نشارك معكم اليوم. اساسي فيها هو الحوت الصحي اللي قلت لكم، هذا الشطون هانتوما كيفاش كيجي ناشف وزويون وصحي، لا زيت لا والو.
وخلاص هنايا اللي وريتكم الشطون اللي طايب اللي قلت لكم ينفع الوليدات في الكاسكروطات في هذا الصيف، في لابيسين، في البحر، في الدار اللي تيجيو الجوع هكا في الليل. وخلاص درت شلاضه صوفاج شويه ديال الفريز، وهنا واحد شويه الميرنا لان انا ما نقدرش نستغنى على الحوت ما مقليش. وخلاص شويه الفريت ورافقتها بصار، هي دايره فيها شويه السودانيه والكمون وزويتها بالبيا وبالصحه والراحه.